وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. نبدي الجمال على غصون بهائكم، ليفوح عطر الورد والريحان. أمجاد قد أبدت جمالا خافقا، صنعت قلائد من جمال هاني. ومجدات بنت القصير قد سارت بالنور في الأنحاء والأركان، ولأجل أشواق الحروف تأنقت تحكي بها الفعل بالإيمان. وجدان قد أبدت حديثا شامخا، قسمت وميض الخير في إمعان. أما لي أملك السماء تزينت، برقت بروق الخير والإحسان. ومرام تلك حادث خير ينجلي، تلك ابنة العوف ارتقاء ساني. بدر قد توهج نوره، يحيي حكايته على الأزمان. وختام قد ختمت بحسن مساكب، غيث تراه بأطياب الهطلان. أما انتصار فإنها قد حلقت، لتحوز أجرا في ربوع جناني. ولأجل لؤلؤة المعاني قد سامت، ألقت بهاء طيبا بمعاني. والكون يشرق من رواب، كلما ظهرت توالى الخير في أفنان. وهناك من أمل ترى كل المنى، تربي قصيد السعد بالأوزان. وضحى التي أضحت بخير مكانة، تهب الجمال برفعة الإيمان. ومرام قد صنعت بهاء حاضرا، بنت النحيت ونورها نوران. وكذاك عائشة احتوت كل الهنا، جعلت منابعها إلى الظمآن. أما لفاتنا فالقلوب توجهت في السير للرحمن. وجواهر الساري بدت في روعة، تهمي بغير تأخر وتواني. ولنوف مرتفع علت بفعالها، فوق السحاب بدون ما نقصان. وعهود إن لها الفجاجة زينت، سارت تقود كفعلة الربان. وإذا الهنوف بدت فإن سماءنا، تبدي السحاب بأفضل السكبان. يا طالبات الخير يا نبض الوفا، يا قصة لمعت كما العقيان. يا من آبنتم كل خير بارقا، ألبستم من أروع التيجان. هذا التخرج قد بدا في رونق، قد جاء شكرا هبا للمنان. شكرا إله الكون إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزاني. الحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.